اهلا بكم اصدقائي في فيديو جديد من Demon's Souls. هسه راح اوريكم مكان تحررون به الساحر او الحكيم اللي هنا يعطيكم معجزات. لين باعوا حتوصلون مكان باللعبة حتلقون هذا الحكيم اختفى، راح تروحون تحررون الحكيم بهذا العالم. ثواني نصعد له منه، ماكو مشكلة. بهذا العالم ورا ما تقتلون اول زعيم تقتلوه بالعالم راح نقدر نروح نحرر شو اسمه الحكيم، حيعطينا معجزات جديدة قوية. زين، طبعا المعجزات تاخذوها من الحكيم، راح شو اسمه تشتروها بالارواح الزعماء. بس لما تنزلون راح تلقون واحد من ال phantasm تستخدمون عليه بقايا الروح حتى نقتله. هسه حراويكم شلون. دقايق ننزل منه، ما لنا شغل بهذا الحكي، هذول ما لنا شغل بيهم. ناخذ هنا شو عندنا بقايا الروح باعوا. هذا حيطلق المخلوقات مالته. حنتجاوز مخلوقاته والتفاصيل هاي ونعبر. لحظة، ننزل منه. لحظة نعبر، احنا ما نريد هذول، هذا الحكي كله ما نريده اصلا. طبعا هذا حيدفعنا، فاحنا ما يراد احنا ننزل لان نحرر الحكيم الجوا. اوكي، بس اول شيء نخلي التعويذه مال الدفاع. لحظة احنا ننزل، لا ما نقدر ننزل يمكن، اتوقع لازم هو يدفعنا. نحكي وياه، لحظة هو حيدفعنا، او حيدفعنا هسه هو. Take your time starving to death. Then I'll sell every last trinket off your corpse. باعوا هسه عندنا هذا الفانتزم، عندنا هذا الحكيم. نحكي ويا الحكيم، لحظة ناخذ هاي شنو؟ هذا Did you fall for? Well, I did the same. He fooled me, and now I am stuck here. The reverberations seem to suggest that we are connected to the outside. A fearsome dark phantom stands between us and freedom. But have no fear. God will cleanse us of evil. Pray with me. Umbasa. باعوا هسه هذاك الفانتزم نستخدم تعويذة الدفاع، حنستخدم عليه بقايا الروح حتى اسهل طريقة نقتله بدون اي ازعاج. هذا هو. باعوا حيلاحق هاي الاشياء، حيلاحق البقايا، حيظل يباع لها. لا لحظة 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 ثواني. راح نجي من ورا ونطعنه. باعوا اسهل طريقة، ما نصعب الطريقة على نفسنا ونقاتله او شيء، لا ما يحتاج، ماكو داعي. هم نرجع نشمر الارواح. قضينا عليه. باعوا بكل سهولة، ما نصعب الموضوع على نفسنا. سيف ماكوتو السحري، باعوا تلقون يمه سيف ماكوتو السحري. طبعا سيف ماكوتو السحري هذا من يكون ميل العالم ابيض نقي، تلقون ماكوتو تودوا له هذا السيف حتى تحصلون trophy باللعبة، تودوا له هذا السلاح وراها تقاتلوه. اشرح لكم هذا الموضوع بفيديو ثاني. تمام، هسه هذا هو، خلاص نروح نحكي ويا الحكيم. Oh, did you cleanse the world of the aforementioned phantom? God has chosen you, and for that we are thankful. Umbasa. هذا هو، تمام. هسه نفتح الباب. نفتح الباب عادي. هسه نصعد عادي. هسه ماكو، بس نحكي ويا هذا. افتح الباب، نحكي ويا هذا. I'm really sorry. I didn't mean what I said. Well, a man's got to make a living, right? Here, look, I can make up for it. There aren't many humans like us. We need to stick together. I know. Have this as a token of my friendship. Not bad, right? خاتم مقاومة الجروح البليغة. سبع أصدقائي، بس حررنا هذا، حنلقاه هنا مكان هو يعطينا المعجزات. باعوا، هذا هو. Thanks to you, I was able to seek refuge in this nexus. Now I stay here and pray, along with my disciples, for the heroes facing the demons. If you wish for benevolent protection in your fight against the demons, then bring me demon souls. I will cleanse them and create miracles with their power. هسه أصدقائي حدلكم على مكان خاتم التجديد. هذا الخاتم يجدد لكم الصحة تدريجيا. هسه حدلكم على مكان شلون تاخذوه. بس نقتلنا هذا، خلينا نخلص من هذولا. تعال، خلصنا منه، جيد. نقضي على هذا هم. طبعا اول ما كان بالجزيرة شو اسمه، حافة الجزيرة. نقضي على هذا هم، جيد. هذا هم اجى مزعج. لا لا، لحظة لحظة، نقضي على هذا هم، تمام. هسه نصعد. باعوا مكانه هو بالضبط، مكانه هو منا، بس احنا ما نقدر نوصل له، فناخذ طريق ثاني حتى نوصل له. اسهل طريقة ادلكم عليه. باعوا نقمز من فوق من ذاك المكان ننزل هنا. فحتى ننزل هنا لازم وين نروح؟ نروح على هسه هذا المكان على اليسار. لا أصدقائي، ندخل على اليسار. وشي نخلص من هذا شو اسمه الفخ، تمام. هسه نصعد لي فوق، نصعد بعد فوق. هسه نقاتل هذا، خلينا نخلص منه. لحظة، لا لا لحظة لحظة، نرجع شوي ورا. قضينا عليه، جيد. رجع ال stamina مالتنا. هسه ما لنا شغل بذولا، عوفكم منهم، لا تقاتلون، ما يحتاج. بس نجي من هنا. اول شغلة اكو هنا مفتاح، انا حكيتها في فيديو قبل شلون تحصلون المفتاح وتحررون الشخصية ال NPC، تساعدكم تخلي شخصيتكم ميل شخصية ابيض نقي. خلص من الفخ، لحظة. هذا هو المفتاح، مفتاح نحاسي تحررون بيه شخصية، حكيت بيها قبل فيديو قبل هذا. هسه حراويكم شلون تحصلون مكان الخاتم. نرجع فوق. نصعد لي فوق، تمام. هنا هسه لازم نتخلص من الملابس مالتنا كلها، من الدرع كله نتخلص، من الدرع وهم العصا السحرية. لا لحظة، لازم نبقي بس سيف واحد، خليه سيف، تمام. أصدقائي توقفون هنا حتى رأسا على الحائط وننزل. باعوا منا، باعوا ننزل رأسا هنا. هذا هو الخاتم، باعوا هذا مكانه. هسه ناخذه، خاتم التجديد.